صباح الخير، كما العادة نديرو لكم vidéo chaque dimanche على الشطية. هاي circulation، يعني وقت الفطور 12 ديما circulation، الصباح 7 للهيه يعني circulation، والعشية la fin travail من 4 ليه ثاني circulation. هذه هي الشطية ما شاء الله. رانا في الحجرة، كاين كلش، كاع المؤسسات اللي تحوس عليها كاينة، كاين تاع sport، كاين تاع عيادة جراحة الأسنان، كاين pédiatre، كاين تاع جراحة الكلى، كاين هنا في الحجرة كاين كلش. زعما أي واحد اللي يبغي يحوس على طبيب وتلفلو يجي هنا للشطية يلقاه كلش، surtout في الحجرة exacte. أيا والله يجيب الخير والله يشافي اللي مرضى والصحاح الله يعافيهم، وتهلاو في رواحكم، la prochaine ان شاء الله.